السلام عليكم حبيباتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله قاع تكونوا بخير وبصحه وعافيه وتكونوا مهنيين وانتم تشوفوا في la vidéo تاع اليوم. مرحبا بكم في قناتكم ام ميار ديزاد. اليوم حبيباتي مع فيديو جديد راح نشارك معكم la mousse تاع الجوزية ناجحة مليار مليار في المية. تحدى اي وحده تخدمها وتقول لي ما جاتنيش مليحة، سما راه ال défaut فيك نتيا ماشي في الوصفة. غادي نعطيكم كاع الاسرار باش تجيكم ما شاء الله ما تقهمش، تجي يعني هذاك هو الحلاوة تاعها، يعني نص نص، ماشي نقول لكم حلوة حلوة كما تاع اللي تعرفوها، وانما تجي نص نص وتجي بنينه بنينه بزاف. مع راهم جايين الافراح والمناسبات وكاع، هذا BEM، هذا باك، هذا cinquième، هذا ربي ان شاء الله ينجح كاع وليدات المسلمين يا رب العالمين. وتقطع الله يبارك كيما راكم تشوفوا la quantité هذه ما شاء الله. وهادو les verrines يعني هذه اللي راها في يدي اي كبيرة بزاف، يعني la mousse تاع الجوزية تجي في وحدين يكونوا قل على هادو، كيما على بالكم بلي هي تجي حلوة، يعني الواحد ماذا به يديرهم في وحدين يجوا قل. هذاك هو، يعني كي تاكلها تجيك قيس قيس، يعني ما تجيك ما تقهمك ما والو، ماشي حاجة يعني اللي تكثر منها ولا تاكل بل يعني قيس قيس. المهم حبيباتي الوصفة هذه ناجحة 100%. ما تنسونيش برك نتوما حبيباتي بتعليقاتكم الشابة اللي كيما مولفتوني بها، وديروا لي ال j'aime هذاك الشباب، وتبعوا معايا الوصفة بالتفصيل باش ان شاء الله كي يربحوا وليداتكم وافراحكم ديروها وروحوا وردوا لي الخبر. خاطش هذه la quantité كيما راكم تشوفوا تعطيكم بزاف بزاف بزاف، كيما قلت لكم غير صغروا الكيسان قادرة تعطيكم يعني حتى ل 15 16 verrines تاع la mousse جوزيه. تبعوني وغادي نقولوا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نبداو في الفيديو تاعنا. اول حاجة بسم الله، هنا البنات عندي كاس غير ربع تاع العسل مخلط بين العسل الحر والعسل تاع المرجان. انت يا حبيبتي ما عندكش عسل الحر ما ديريش عسل الحر اختي، ديري كاس غير ربع تاع العسل، بشرط البنات ما ديريليش العسل اللي خدمتو نتيا في الدار، ديري العسل تاع برا خاطش ما ينجحش بتاع الدار، قادر يكون خفيف غير شوية يفسد لك كاع الوصفة. ديري المرجان وما ديري لي حتى نوع واحد اخر، هذاك كي دبدوب ولا نونوس ولا كيسموه هذاك الزاوج انا ما يعجبنيش وفيه واحد ال goût ما عجبنيش انا، هذاك نونوس ولا كيسموه هذاك العسل الزاوج. تحية المرجان، المرجان روعه. ديري المرجان كاس غير ربع تاع المرجان وحطيه لي حبيبتي في الطاوه وحطيه فوق النار. دوك تشوفي معايا كي يوصل لدرجة الغليان، دوك تشوفيه معايا في الفيديو. انت حطيه وروحي في جهة واحدة اخرى، حطي لي récipient تكون ناشفة ما فيهاش قطرة تاع الماء، حطي لي فيها زوج بياض بيض، خاطش لو كان تكون فيها قطرة تاع الماء يعني يكون هذاك البياض يتقاس بقطره تاع ماء راحت لك الوصفة، ما يطلع لكش البياض. لازم تكون هذيك الغميقه ولا ال récipient اللي حتخدمي فيها تكون ناشفة ما فيهاش قطرة تاع ماء. ديري رشه تاع الملح اللازم وتطلعي البيض تاعك حتى يولي la mousse كيما la mousse، طلعيه مليح بال batteur مليح. وفي هذا كان الوقت العسل راه النار الناقصة تحته، يعني حتى يوصل درجه الغليان. دوك تشوفي معايا كيفاه كيما هكا، يعني النار تكون ناقصه عليه حتى يلحق. شوفوا كي تشوفوه كاع كيما هكا ولا غير بالرغاوي ولا يدير هكاك الرغاوي، شوفوا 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 هكا قلعيه، شوفوا غير تشوفوه داير هكا الرغاوي ولا كاع هكا كاع كيما كنتو تشوفوا كاع هكا غير بالرغاوي قلعوه. في هذاك الوقت كما قلت لكم البايه تاع البيض شوفوا كيفاش ولا الثلج، شغل رانا نديروه في المورانغ. لازم يلحق لهاد المرحلة، يعني يطلع مليح كما راكم تشوفوا، ماشي يعني ما تطلعوش البياض مليح ومن بعد تضيفوا في العسل، ما حش تنجح لكم الوصفة. نبدا نضيف في هذاك العسل كيما الزيت، يعني بالقطره تاع الزيت بالقطره، وغادي ما نحب يعني ما غاديش نكوبي الفيديو، غادي نخليه لكم تشوفوه ما نقطعهش باش تعرفوا بلي الوصفة ناجحة مليار في المية. وغادي تبقاو تضربوا تضربوا، هنا اللي عندها ال pétrin احسن واحسن، بصح اللي ما عندهاش ال pétrin ندير كيما انا. même انا هذيك ال bras تاع ال batteur راكم تشوفوا غير وحده، ال deuxième تكسرت بسم الله الرحمن الرحيم، تلقيتها تكسرت وحدها. غادي كيما قلت لكم تبداو تضيفوا فيه قطرات كيما الزيت بشوية هكا، وتزيدوا وتزيدوا، غادي تشوفوها كاع فسدت لكم، كاع فسدت، تحسبوها كاع فسدت لكم la mousse، وهي لا. كملوا كملوا بقاو تضربوا تضربوا حتى كي تمسي هذيك الغميقه تاعك ولا ال récipient تحس تمسيها تلقاها بردت، اي عادة ما حبسي من التخلاط. وتلقايها même يعني تقالت. دوك تشوفوا معايا تبقى يعني كي تكمل لك الكمية هذيك تاع العسل تبقاي تضربي حتى يبرد لك كما قلت لك ال récipient. شوفوا القوام كيفاش يولي كي تمسي ال récipient تاعك وتلقايه برد، ايا تما حبسي. شوفوا نتوما تزيدوا تخلطوا وهو يتقال، يعني تبقاو تخلطوا فيها يعني حتى تولي لكم la mousse ثقيلة كما راه واضح في الفيديو. ايا من بعد تجيبي les verrines تاوعك عمريهم، و bien sûr لازم الجوز لازم يكون حاضر، ما كانش la mousse جوزيه بلا جوز. ديري الكمية اللي بغيتيها. انا اذا حبيباتي هذه هي الوصفة تاعنا تاع la mousse تاع الجوزية. ديري يعني باينة طبقه بطبقه، طبقه تاع la mousse طبقه تاع الجوز، والتزيين يبقى لكم اختياري. اذا حبيباتي هذه هي الوصفة تاعنا تاع la mousse تاع الجوزية، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنسونيش ب j'aime وتعليق شباب كما العادة. دركا بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، الى فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة.